بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني، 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 لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا عزيز يا جبار يا متكبر، يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب، لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب، لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا تواب يا أواب يا واب، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا حول
ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا رحمن يا الله يا رحمن. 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 تنزيل العزيز الرحيم. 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 ياسين والقرآن الحكيم. ياسين والقرآن الحكيم. ياسين والقرآن الحكيم. يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله. يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله. يا مغني البائس الفقير. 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 يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي. يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي. يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب. يا من هو بكل شيء خبير. يا من هو بكل شيء خبير.
يا من هو بكل شيء خبير يا من هو بكل شيء خبير يا من هو بكل شيء خبير لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا هو الحي القيوم يا من هو بكل شيء بصير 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 هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم إن الله يغفر الذنوب جميعا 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو الملك القدوس السلام هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر هو العزيز الجبار المتكبر لا إله إلا الله والله أكبر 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار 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 ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا رزاق يا باسط يا وهاب يا غني يا رزاق يا وهاب يا ذا الطول يا غني يا مغني يا رزاق يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان يا غني يا مغني يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره وإن كان قريبا فيسره وبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تكفلت برزقي ورزق كل دابة
يا خير مدعو ويا خير من أعطى ويا خير من سئل ويا أفضل مرتجى افعل بي كذا وكذا. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. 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 لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. يا عزيز يا جبار يا متكبر يا عزيز يا جبار يا متكبر يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل
لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 يا تواب يا أواب يا واب. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ربنا وإليك المصير. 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 ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.